تحياتنا، رجعنا لكم ب vlog جديد. اليوم نهار السبت، طالعين عند ايد، طالعين سبت احد. نحن هلا صرنا بطرابلس، في شوية عجقة بطرابلس، بدنا تقريبا شي ساعة ونوصل عند ايد. تابعوا ال vlog للاخر، like subscribe share، ويلا خليكم معنا. نحن على الطريق وقفنا هون حد بحيرة، بحيرة كثير حلوة حي ورانا، شوفوا قد ايه كبيرة. هلا برجع بفرجيكم اياها، تقريبا بتعتبر من اكبر بحيرات. عنا وعنا بالشمال. روح افرجيكم اياها البحيرة. ليكو البط. okay ليكو البحيرة قد ايه كبيرة، بتبلش من هون كلها، شايفين لهونيك لهونيك قد ايه كبيرة، كلها بعدها بحيرة، حتى هون هونيك كمان كله بحيرة. so هيدي بعتقد هي من اكبر بحيرات بلبنان. وقفنا شوي تننزل ناخذ كم صورة والاخبار، بدنا بعد شي 10 دقايق بنوصل على عنتيت. يلا عنتيت، here we come. هلا خلصنا اكل، كان الساندويش كثير طيب صراحة يعني. هلا رايحين شوي على بيت ستو لصيرو، تعال سيرو تعال تعال. بدنا نعرفكم على مين؟ على اكتمال. اكتمال. بدنا نعرفكم على اكتمال. رايحين هلا على بيته لصيرو نرتاح شوي من بعد المشوار. من بعدها بنشوف شو بدنا نعمل. يلا stay tuned، ان شاء الله بتكونوا عم تحبوا هذا ال vlog، like subscribe share. هيك هيك. وبتشوفوا صور هلا هذا ال weekend على انستا، الانستا رح يكون تحت بال description. يلا خليكم معنا. هلا وصلنا عند ايد على بيت ستو لسيلو، هيدا سيلو هونيك قاعد بحلف بالخمسة الو، ومش عارفين شو بدنا نعمل. وينكم؟ بس الليلة بالليل رايحين نسهر. فيكم تشرفوا على البيت عشان اطلعوا شعراتكم. عم يحكي مع اهله. في جنينة هيك شوي قدام البيت، هاي جنينة. هذا طارق. طارق سلم. hi. فوت بلعت بالحشيات. فوت فوت كنت فوت. يلا. okay نحن هلا وصلنا على دير مار الياس بعودين. دير حواليه في view كثير حلو، هو الدير اصلا حلو كمان. فهلا بصور لكم ال view، بصور لكم دير من جوا. بلش يتشتي مثل ما ملاحظين، الطقس بلش يتغير شوي، يعني كانت مشمسة هلا سقعت شوي عم تشتي. ليكم مدخل الدير. خلصنا زيارة الكنيسة. حاليا ما بعرف شو ال plans، نسأل سيلو. سيلو شو ال plans؟ كمان ما بعرف، بدي اسأل سيلو. so ما بعرف، بس وما بعرف جد ايه. ليكو ال view من هون قد ايه حلوة. وانتم لاحظوا ولاحظوا الرواق الموجود هون، يعني سبحان الله سبحان الله، رواق بشكل مش طبيعي. okay guys، هلا مثل ما شفتوا كنا تحت قاعدين مركبين معلقه لهون مع الشباب، بس لسوء الحظ طافت علينا وكثير عم تشتي، فطلعنا بالسيارات من بعد ما انطلينا مي. روح فرجيكم الازاز ليكو.